أنا علي عبد الله كولو، مواليد 1980 في قرية أبو جرادة تابعة لمدينة الدرباسية في محافظة الحسكة بسوريا. أنهيت دراستي الابتدائية في قريتي، ومن بعد انتقلت لمدينة الدرباسية، درست الإعدادية والثانوية. طبعا كان في لي تجارب وهيك مشاريع لكتابة القصيدة من أنا وصف ثامن. أتذكر كنت صف 10 بلشت بجمع الأمثال الكردية، حكم وأمثال كردية، حيث أنه كل شخص كان يقول حكمة كردية أنا كنت سجلها عندي. شكل عندي مخزون كبير. أنهيت المرحلة الثانوية كمان مثل ما قرأت بالدرباسية والبكالوريا بعمودة. انتقلت لدمشق، درست الحقوق في جامعة دمشق من سنة 1998 إلى سنة 2002. تخرجت بال 2002. رجعت بعدين على منطقتي على الدرباسية، بعدها خدمت الخدمة الإلزامية وفتحت مكتب بعد التمرين في مدينة الدرباسية. استمر الوضع هيك إلى أن بلشت الثورة الموجودة مثل ما سميتها عنوان روايتي الثانية، وظل الحال هيك لسنة 2013. بالشهر السابع اضطريت اني غادر سوريا باتجاه تركيا مدينة ماردين. بتركيا ضليت 3 سنين. عانيت كثير من ندرة فرص العمل، كوني محامي والمحامي ما عنده صنعة وببلد أجنبي، ومسألة تعديل الشهادة بدها جنسية، بدها لغة، بدها أمور كثيرة. انتقلت بين ولاية ماردين، بتليس، باطمان، ومن ثم عدت لماردين لبين ما شفت فرصة عمل جيدة. بال 2014 قدرت انه اطبع كتابي الامثال الكردية مؤلفة من 3400 حكمة كردية، وتم توزيعها بشكل ممتاز والحمد لله. بال 2015 طبعت رواية السجين باللغة العربية. طبعا السجين فكرتها كانت ببالي من سنة 99، كوني ابن معتقل سياسي سابق. كانت الفكرة موجودة عندي وأنا سنة ثانية جامعة. للأسف ربما إمكانياتي الأدبية ما سمحت لي أكمل الرواية. طبعتها بال 2015 وتم ترجمتها بال 2017 للغة الكردية من قبل الأستاذ منتصر داود مقيم في السويد. بال 2018 أصدرت رواية الثورة الموؤودة، عبارة هي عن أحداثها تدور أيضا في مدينة ماردين. لاجئين سوريين من عدة محافظات، كرد عرب، بيلتقوا بماردين، وكل واحد بيحكي معاناة محافظته للشخص الآخر، لصديقه الآخر. طبعا بال 2018 كمان أنا والصديق جريان سيرو قدرنا نطبع كتاب بندل شنغالي، يعني حكم وأمثال منطقة شنغال، مؤلفة من 1600 حكمة. وبال 2019 الحمد لله طبعت رواية السماء تمطر عشقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني الأعزاء، أحب أوضح لكم بخصوص الكتاب. أنا فيصل أحمد عبيد من العراق، محافظة الأنبار. قرأت كتاب السجين وشفت، يعني من خلال قراءتي شفت الكتاب بمعاناة، خصوصا القضية الكردية بسوريا والمعاناة اللي شافوها والتهجير. يعني أنا شيء غريب يعني من قراءة هذا الكتاب، يعني شخص يعني دا يدافع عن القضية الكردية في سوريا ويتم اعتقاله
بسبب مطالبة الحقوق. هم يريدون عيش كريم ويريدون حقوقهم، فهذا من يريدون حقوقهم هذا مو شيء سلبي، هذا شيء إيجابي، هذا من حقهم. حمد الله حسين من درباسية، صديق الأستاذ علي كولو. وصلتني روايته الثلاث، وجهوده مشكورة بنوصل له لي لهون على الدرباسية. روايته تتسم بالواقعية، منها السجين والثورة الموؤودة والسماء تمطر عشقا. رواية السجين فيها شيء من الدراما، من المأساة والملهات، حالة الوالد السجين الذي ضحى من أجل مبادئه في سبيل قوميته ودخل السجن، وحالة الأولاد العصاميين الذين سدوا فراغ غياب والدهم في السجن. يعني إذا شخص راد يدافع عن قضية، إحنا هسه كعرب إذا دافعنا عن قضايانا إحنا شنو نريد؟ إحنا نريد يعني حقوق، نريد عيش كريم، حياة رغيدة. فهذا الشخص من قرأت هذا كتاب السجين للكاتب الأستاذ علي عبد الله كولو، ووجه شكري واعتزازي للأستاذ علي عبد الله كولو. هذا الكتاب يعني صراحة أثر بي جدا، وكتاب هذا يعني في قمة النشر، وكتاب جيد جدا. فهذا الكتاب به حقائق مؤلمة، واتضح لي هذا الكتاب ينقل معاناتهم والظلم اللي أذاهم، واللي تعرضوا من قبل النظام البائد. يعني لأن قام يعني يدافع عن حقوق الكرد، يعتبروا يعني إنسان يعني هذا باطل وغيره. فهذا شيء زين، هذا بالعكس هذا إنسان شريف يدافع على أهله وعلى ناسه. حالة الحب التي وقع فيها الشاب جوان ابن السجين، وحبه لفتاة من غير دينه، وهذا الذي شكل الصدمة فيما بعد في حياة جوان. هذه العادات والتقاليد حسب العرف الدارج في المنطقة وفي أي مكان، الذين يكونون من غير معتقد قد لا يكون هناك تزاوج بينهما. وسرد بشكل جميل ذلك الحب العظيم، إلا أنه للأسف انتهى حياة شبه مأساوية بأن لم يرتبطا ورحل كل بحاله. رواية للكاتب علي عبد الله كولو اللي تعرفت عليه شخصيا وصار بالنسبة لي صديق. رواية اسمها السماء تمطر عشقا. رواية حلوة حبيتها، وفي سببين لأني حبيتها. واحد، السبب الأول اللغة السلسة. السبب الثاني المضمون اللي تناوله الكاتب جوا روايته. الرواية بتحكي عن حب بالمجتمعات الشرقية بشكل عام، وبالمجتمع الكردي بشكل خاص، حب بين آزاد وبريفان. الكاتب بيسلط الضوء على كتير مشاكل بالمجتمع، مثلا كيف عادات وتقاليد بيوقفوا أحيانا قدام العاشقين، وكيف الجشع والطمع بيوقفوا كمان حاجز قدام الحب. بس الحب شيء مقدس، والعاشقين بيعملوا كل شيء مشان يوصلوا لمرادهم ويوصلوا لهدفهم ويجتمعوا سوا. از خدر کردستان با کرد جمردین ما مرومانا زندان خوندی یا بوهاته ورگراندن زمانه عربی تا زمانه کردی یا نویسکار علی عبدالله کولو برنگی گیسانا و خوشک هاتی نویساندن. تدا بحثا بنداری یا خورتکی کرد و کچک فلا داخفن و مخابن داویه نگهابون هفدو جبرگو اول ببو سینورکی مازند نابراوادا و تدا بحثا شکنجه و ايش عملت مي كرد لكردستان روجافا لسوريا دبيجة برنجكي بوشك. وروايتي الثورة الموؤودة التي تحكي قصة الثورة السورية، هذا الشعب الذي عانى الكثير من جراء تغاثل المجتمع الدولي حسب ما سرد الكاتب، ومعاناة الشعب داخل البلد وفي دول الجوار، حيث عانوا الأمرين من تحكم أرباب العمل وأكل حقوقهم وإذلالهم إلى الجانب فوق عذابهم.
وغلاء الأسعار في الآجار وحتى قلة الأجر للعامل، لكن هذا دفع بأن تكاتف، حيث سرد الكاتب بشكل جميل، تكاتف الشعب السوري خارج في دول اللجوء، كل من محافظة تكاتفوا، عاونوا بعض، ساعدوا بعض، سردها بشكل جميل. وإلى جانب هناك أيضا مأساة حتى حياة المواطن السوري للأسف في رحلة الغرق في البحار لكي يصلوا إلى دول أوروبية، فصلها بشكل رائع، وللأسف أنه كان واقع ورغم مأساتها كان واقع. ثورة والرواية الثالثة السماء تمطر عشقا، ذلك الحب الجميل الذي ينمو رويدا، ينمو كل يوم. هذا الحب ينمو كل يوم بين الجار والجارة، حب نقي لا فوارق في الحب. الشاب متعلم، الفتاة قروية بريفان وآزاد، لكن تحكم الأب أحيانا ونظرة الفوقية حسب عادات القرى، بعض القرى نظرة فوقية للعائلة، عائلة الفتاة، لكن ذلك لم يجعل من آزاد الشاب بأن يترك حبه، إلى جانب أن والدته كانت تسانده، هذه الأم العظيمة التي قدمت ووقفت إلى جانب ابنها، سواء بجبروتها أو حتى بالتنازل عن كبريائها في سبيل إسعاد ولدها. رواية جميلة. وفي النهاية وكانوا الأستاذ علي ترك لنا استفهام في النهاية، هل هذا يدل أنه هناك جزء آخر للرواية؟ ألمانيا، وصلت لألمانيا سنة 2016. عندهم هون بألمانيا حالة الطرق ممتازة جدا، الحكومة بتقدم كل شيء للشعب بعكس سوريا، عكس الحكومات السورية المتعاقبة كلياتها. بالمقابل الحكومة الألمانية بتطلب من شعبها أنه يلتزموا بالقوانين، مسائل قوانين السير، وما بترحم بمسائل المخالفات، يعني بخصوص السرعة، بخصوص التقيد بقوانين السير. عندهم شغلة كتير مهمة هي الغرامات المالية، يسموها جيلد شتغافة.